اقسم بالله ما احنا بنحكي. الله اكبر، يعني فرحه عارمه داخل مستشفى شهداء الاقصى بصواريخ المقاومه اللي بتنطلق من كل مكان حاليا تجاه الداخل المحتل. الله اكبر ولله الحمد. يعني هذه هي الصواريخ. الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. العزة لله. الله اكبر الله اكبر كلهم. الله اكبر. حاليا الصواريخ تنطلق من كل مكان، حاليا صفارات الانذار تشتعل في كل فلسطين، في كل الداخل المحتل، في كل المدن، في تل ابيب وفي عسقلان وفي سديروت وفي كل مدن الداخل المحتل. الله اكبر ولله الحمد. يعني والله هذه المشاهد رجعتنا لايام العز. والله. الله اكبر ولله الحمد. يعني ربنا يجعلها يا رب هيك هبة عربية، هبة جماهيرية، هبة إسلامية. الله يا رب ينصرنا، الله يا رب ينصرنا، يا رب الله ينصرنا.